تعال اقف، دعمت الولد وشردت، تعال. بابا راح اروح البيت عمو. كفو، انتم راح تروحون البيت عمكم، ممنوع منا طلعه، فهمتوني؟ بابا صار احنا رايحين. حسن يلا مشينا خل نروح عمو انت ايش سويت؟ عمو ايش مدريني؟ اخ رجلي. اخ دعم الولد وشرد. تعال اقف. تعال اقف، دعمت الولد وشرد، تعال. رجلي عمو بعد ما اتحمل. عمو هسه اشيلك وراح اوديك للمستشفى. عمو فين اخذني للبيت؟ عمو فين اخذني للبيت؟ عمو وين بيتكم؟ هذا بيتنا عمو. بابا بابا حسون اندعم على الشارع وجبناه. خو ما صار بي شيء. ها بابا سلامات، من اللي دعمك؟ هذا ابو ستوته دعمه وشرد وانا جبته لك. انت اللي دعمته، وين ابو الستوته اللي دعمه وشرد؟ انت اللي دعمته، ما طول انت جبته. عمي الله شاهد مو انا دعمته، اندعم مقابل المحل مالتي وانا جبته لك وجيت. عمي اذا ما جبت ابو الستوته انت حسي. عمي انت صدق تحكي؟ انا فاعل خير، انت ليش تقطعون سبيل المعروف؟